يا صباح الخير او مساء الخير على حسب ما هتشوفوا الفيديو. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة معانا حبة كلام حلوين قوي كده يجبروا الخاطر. يا رب ربنا يجعلنا كلنا من جابرين للخواطر. اعظم عبادة في الدنيا هي عبادة جبر الخواطر. قبل ما نبتدي كلامنا النهاردة ما تنسونيش في اللايك والشير وسبسكرايب للقناة، واللي اول مرة يشوفني يشترك في القناة ويفعل زر الجرس علشان يوصلكوا كل جديد. عارفين يعني ايه واصبر على ما اصابك؟ الموضوع بجد حلو قوي ومريح قوي. يعني لو اتظلمت مثقال ذرة والله هتاخد حقك. يعني لو حد عمل فيك حاجة واذاك من غير ما تكتشف الاذى ده في الدنيا، ما تقلقش، هيتعرف في الاخرة وهيقف قدام ربنا مكسور، وهيقف قدامك ويترجاك انك تسامحه علشان ربنا يسامحه ويرحمه. شوف الكرم قد ايه، شوف الكرم قد ايه، انه هيخلي اللي ظلمك يقف قدامك يوم الحساب علشان يترجاك ان ربنا يعفي عنه ويسامحه ويرحمه. ولو قدمت خير لحد وما لقيتش المقابل، لو وقفت جنب الكل ووقت شدتك لقيت نفسك لوحدك، ركز ربنا بيقولك ايه. ايوه، ربنا بيقولك انت تحديدا يلي اتظلمت واتوجعت واتقهرت. ربنا بيخصك انت بالكلام ده، بيقولك واصبر على ما اصابك. ودي رسالة شاملة كل حاجة في الدنيا، شاملة الصبر على الظلم، شاملة الصبر على الأذى، شاملة الصبر على ضيق الحال، شاملة الصبر على القهر، شاملة الصبر على قلة الرزق، شاملة الصبر في كل حاجة في الدنيا انت بتمر بيها تعباك وأذياك. الآية دي شاملاها كلها. يعني ما تزعلش، هيرضيك وهيرد لك حقك بكل عدل. سيب كل واحد يعمل اللي يريحه، ويوم القيامة هيكون الحساب على الملأ، إن كان خيرا فخير وإن كان شرا فشر. بس خليها دايما في بالك، واصبر على ما أصابك. أتمنى حبايبي إن كلامي النهاردة يكون جبر بخاطركم ويريحكم. ربنا يجعلني وإياكم من جبارين الخواطر، ربنا يجعلني وإياكم من الصابرين. أتمنى الفيديو يعجبكم. ما تنسونيش في اللايك والشير وسبسكرايب للقناة، واللي أول مرة يشوفنا يشترك في القناة ويفعل زر الجرس علشان يوصلكوا كل جديد. واستنوني في فيديو جديد في حكاوينا مع تومة.